يطالب وزارة المالية بأرصدة الختام لحساباتها المصرفية في العراق والخارج، ولا مرة ناقش مجلس النواب أرصدة الختام هاي وكم كانت ودقق فيها، رغم الحديث الكبير والهائل حول انه فقدان اموال من الدي اف اي وغيره، وكان الدي اف اي هو ليس حسابا مصرفيا، نطلب من وزارة المالية حسابات مقابلة له ونشوف انه هذا المبلغ الذي يتحدثون عنه اين ذهب. فرحت هذه طبعا هذا الرصيد هو بطبعه ستوك، هو بطبعه متراكم، مو مثل الموازنه اللي هي فلوس لازم اجمعها. فرحت شفت تقرير ارنست اند يونغ في نهايه سنه 2011، طبعا حتى اليوم كلها تصير دنانير، فشفت انه اكو رصيد نهايه السنه الماليه 2011 لوزارة المالية، يعني حسابات الحكومة في الفيدرال ريزيرف بانك اوف نيويورك حوالي 19 تريليون دينار. نفس الشركة بالصدفة دققت حسابات البنك المركزي، لقيت انه تقول انه للحكومة المركزية 6.25 تريليون دينار، هاي صارت حوالي 25 تريليون دينار. تجي على الودائع الحكومية في المصارف، تقرأ نشرات البنك المركزي تجد تفهم منها انه الودائع الحكوميه للمصارف كانت في قانون الثاني 2012 لتبسيط الحساب، اعتبرته هو هذا نهايه السنه مال سنه 2011 37 تريليون دينار. ولكن في التقرير الاقتصادي السنوي يقول ان ودائع الحكومه عدد الحكومه المركزيه 25 تريليون دينار. تطرح هذا من ذاك، لان هذا دي شويه زايد وذاك كذا، يطلع 12 تريليون دينار ودائع حكوميه افترضها للموازنه، الان افترضها الموازنه في المصارف. تطرح 12 وهناك 25 صارت 37، فصار عندي من جانب الموازنه 33 ومن جانب المصارف 37. انا اعتبرت هذا شيء جيد، لان احنا نشتغل من سنه 2003 الى سنه 2011 وبيانات غير دقيقه، فلما يكون والمجموع المبالغ 458 تريليون دينار، فلما يكون الفرق في هذا المقدار اذا نقدر نتقدم خطوه. ايضا لو نطرح ال 20 تريليون اللي اقامتها المصارف للمنشات الاقتصاديه العامه، هنا نصل 13 وهناك نصل 17، فاذا تقاربنا. لكن اكو مشكله اخرى تعترض، ورا ما سويت هاي لا اعرف انه هاي ال 12 تريليون دينار هل هي للموازنه الاتحاديه ام للوزارات العراقيه؟ خلي ابين لحضراتكم شنو الفرق. نظام الماليه يجي يقول هاي الاموال اللي عندنا زين، هاي النفقات الاتحاديه والحاكمه ما يبقى يقسم بين كردستان وبقيه العراق، 17% لكردستان و83% لبقيه العراق، عدا النفقات الاتحاديه والحاكمه. الاشكال اللي عندنا هذا اللي يروح لكردستان يدفع كله ويعتبر منفذ 100% من زاويه الموازنه الاتحاديه، ولذلك احد الاخوه برا يقرا على الموازنه الاستثماريه قال كردستان تنفيذ 100%، العراق يقصد هذا الباقي 45%. شوفوا الفرق بين كردستان، شوفوا الكفاءة العالية جدا وشوفوا هناك الكفاءة الواطئة جدا. قلت لك مو كفاءة عالية وواطئة، دول اخذوها كلها فصارت منفذة 100% من زاوية الموازنة الاتحادية، ودول يصرفون فيها شوية شوية. جيد. هسه اكو عندنا فائض، لنقل هكذا اكو ارصدة موجودة في المصارف وانتهت السنة. هذه الارصدة الموجودة في المصارف هي للموازنة الاتحادية، بمعنى ان كردستان إلى فيها حصة، لو هي لاقليم المركز يعني لاقليم النطاق العربي للعراق خارج كردستان، هاي ولا واحد يسولف فيها. وانا اعتقد انه اكو شيء في الافصاح في هذا الموضوع، لانه طالما انت تدفع لكردستان كل حصتها، فالباقي يتفاوت التنفيذ مالته، هاي 90% هاي 80%، فالمفروض اللي يبقى يحتاج الى جواب رسمي لمن هذه. ولذلك قال يشوفون في هذه الورقه مضطر اخلي احتماليا، علما اني الى وقت قريب كنت اشتغل في الحكومه،
خليت احتمالين، احتمال ان تكون هذه الموازنه الاتحاديه، واحتمال انه تكون لوزارات النطاق العربي، لانه انا اعرف انه العراق خارج كردستان الحكومه الاقليميه مالته هي هاي السلطه الاتحاديه نفسها، وهذا هو اللي اسميه مبدا عدم التناظر اللي سولفنا ويا معالي الوزير قبل مده في ندوه النفط. هسه نجي على استاذ مناف 5 دقائق اخرى. تفضل عبد الرحمن الدكتور. فهسه نجي هاي ارقام. نجي على النظام المالي في العراق واللي ولا صار باصلاح جدي ولا شويه، رغم انه هذا الحماس. طبعا تكلمنا بالفلسفه، تكلمنا بالاقتصاد السياسي والاقتصاد المو سياسي وانواع واشكال، لكن هي ذيك الموازنه، ذيك دوائر المحاسبه، ذيك البيانات على شغلتها شلون كانت بسنه 2003 لو مقدم بالسن لو صارت شويه. ليش؟ لانه يعني انا عندي قناعه انه على اي حال ما صارت جديه في المحاولات الجاده لتطوير النظام المالي في العراق. النظام المالي في العراق فيه يعني كومبارتمنتس او مكونات اقول عليها المكون المهم هو قطاع الاعمال العامه. هذا اللي كل الدول تهتم به. هذه اراه نشوفوا اي دوله راسماليه، شوفوا في يسمونه المركز الموحد، المركز المالي الموحد للدوله، شوفوا الاحصاءات الحكومه قد تهتم بقطاع الببليك سيكتور الانتربرايزز مالتها المنشات الاقتصاديه. هاي الشركات العامه اللي خاضعه لقانون رقم 22 سنه 97 تعديلاته، هذه الشركات هذا مكون كبير. صحيح هو الان ضعيف ومهمل وخساره وتعاسه بالاقتصاد العراقي، بس هو شغل يقال مئات الالاف من الناس، وثانيا الخسائر ضخمه، وفي نفس الوقت الشركه الرابحه داخل الموازنه العامه مالتها اذا غير القانون ما اتذكر ايش صار 85% صافي الارباح. هذا ما يستحق فالشيء نسميه موازنه تجميعيه. المركز المالي الموحد لقطاع الاعمال العام، الشركات الحكوميه، ونقول هاي ايراداتها وهاي نفقاتها وهاي صافي الخساره مالتها وهذا صافي الربح، ويلحق بالموازنه العامه الماليه العامه الاتحاديه للدوله، ويناقشه مجلس النواب ويسوي سياسات وتوجيهات، حوافز، عقوبات، مثلا الغاء كذا، ويطلع في ضمن تشريع الموازنه حتى تكون ضوابط ملزمه للناس. وهو هذا لا شك انه هو اتحادي، لا شك انه هاي المنشات الاقتصاديه العامه اتحاديه. المكون الاخر اللي هو موازنات على المستوى دون الاقليم، اللي هي نسميها الادارات المحليه والبلديات، واللي اكبر موازنه فيها هي امانه بغداد. امانه بغداد، وبعدين البلديات. بالمناسبه كل بلديه ترى هي وحده ماليه. البلديه ترى وحده ماليه. قبل نسميه نقول البلديات يعني المدن، والادارات المحليه يعني المحافظه داخل حدودها الاداريه. طبعا اكو كثير من الاخوان ما يميز بين المحافظه والمدينه. لازم كل مره تذكره تشرح له محافظه بغداد ترى من اللطيفيه الفوق ابو هريره. بغداد هاي مدينه بغداد هاي داخل حدود امانه العاصمه، من يمين تجلها بشكل ومن يسار تجلها بشكل. فتوجد عندنا موازنات للبلديات، واختارها بلديه بغداد امانه بغداد، والادارات المحليه. هذه صار جدل كبير على اللامركزيه والمركزيه، بس ولا مره سمعت واحد يقول اني اطلع على هذه الموازنات مال الادارات المحليه البلديات في وثيقه واحده. واذا انا غلطان في مناقشات الموازنه انا اتمنى انه واحد يذكر. هاي قضيه مهمه، هذه قضيه مهمه. انت من تريد الفدراليه تريد لا مركزيه، اكو دوله تسوي لا مركزيه ماليه او فدراليه مع اهمال تام
لتطوير الايرادات على المستوى المحلي. يعني انت ما تحتاج تذكر دور الناس في الاقضيه والنواحي والمحافظات، يا ما انتم لازم تطورون ايرادات على المستوى المحلي. زين هذا مثلا واحده من مرادفات تقليل الاعتماد على النفط. غير عمليا نقول للناس يا بتهيئوا لملموا ايرادات. انتم ما يصير تجي تطلب من السلطه الاتحاديه فلوس وتريد حريه كامله للتصرف فيها، ولا توجد دوله تنطي فلوس وتنطيك كامل حريه التصرف فيها، ولا منظمه دوليه. الجهه اللي تحول لك مبلغ تريد تراقب، تريد تشوفك شلون تتصرف، لان الموازنه الاتحاديه عندها اهداف. الاهداف على المستوى الكلي، على المستوى الاتحادي، من الطبيعي ان تختلف على المستوى كربلاء او النجف او الموصل. فالموازنه الاتحاديه هي اتحاديه، هي ملك لكل العراق، وواجبها تعظيم المنافع على مستوى العراق، مو على مستوى محافظه على حده. وبالتالي انت شو وقت ما لميت ايرادات الك من بلدك من محافظتك لك حريه التصرف الكامله بها، بس هاي اموال كل العراق. وبالتالي انا مضطر للموازنه بين النجف والعماره، بين الموصل والبصره، وقد تكون هذه الموازنه لصالحك هذه السنه وقد لا تكون لصالحك مره اخرى. فهذه القضيه ايضا تحتاج الى عنايه. النقطه الثانيه الموازنات على مستوى الاقليم. العراق من الناحيه العمليه هو اقليمين، اقليم كردستان واقليم اخر اللي هو ما مصرح فيه هو بقيه العراق. فهذا الاقليم مال كردستان في موازنه وحكومه مركزيه فيها، لكن الاقليم الاخر بقيه العراق هو الديره هاي السلطه الاتحاديه، ولكن ماكو موازنه مستقله ودوره محاسبيه خاصه فيه، فيصير اندماج بين حساباته وحسابات السلطه الاتحاديه ويصير ارتباط. وانا ادعو ان نكون جريئين جدا ونأسس حكومه لبقيه العراق نسميها حكومه تقريب المركز، والاسبوع الجاي نسوي دستور ونشكل حكومه ويصير عراق بحكومتين وموازنتين، وهاي الحكومه مال تقريب المركز راح تكون صلاحياتها عاليه وراح تضطر الى توافق اقل، ويمكن تقدر تسوي تنميه والسلطه الاتحاديه هم تبقى على حقتها هي وموازنتها. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا دكتور احمد، ممنون من عندك. الفقره الثانيه تشكيل مجلس العمار دكتور زهير الحسني، بس اذا سمح لي اكو يعني يحب على عجاله. هناك سؤالين مهمه، يعني هل تتوافق اهداف الاستراتيجيه مع اهداف خطه التنميه الوطنيه؟ استراتيجيه الموازنه اهدافها متوافقه مع اهداف خطه التنميه الوطنيه. طيب الاهداف الاستراتيجيه هل هي متوافقه مع الخطه اللي تتخذها الوزارات؟ يعني انا في ادبيات الموازنه اذا سمحتوا لي، ما ادري اذا طلعتوا عليها، هي لا زالت كما تفضل الاستاذ حميد، هي لا زالت مشروع لحد الان، لكن في ادبياتها وجدت في وحده من يعني الفقرات اللي تتناولها تقول انه يعني فيما يخص الانفاق، يقول الانفاق زياده الانفاق اللي بيصير في الدوله العراقيه سيؤدي الى احباط التنميه في العراق. هنا الجمله يعني على قدر ما هي غامضه، على قدر ما هي متناقضه مع نفسها. يعني الجمله تحكي فيما يا تتناقض، كيف الانفاق يؤدي الى احباط التنميه؟ طيب عن اي انفاق نتحدث؟ يعني ما هو نوع الانفاق؟ يعني الموازنه حتى ما اجت الى نوع الانفاق، حكت على الانفاق بشكل عام، قالت الانفاق زياده الانفاق يؤدي الى احباط التنميه في العراق، ولذلك يجب ان نكون حذرين. طيب من علم النحو احنا اليوم في عمليه التغيير، والتغيير تحتاج الى قدره انفاقيه عاليه لكن وفق اساس سليم نحن كلنا نعرفه ومستوعبين هذه الفكره. على الاقل مبدئيا ما اتفقنا الان انه هناك خطه استراتيجيه يعتمدها البلد ويصير عليها. ما هي الاهداف اللي يوصلها بعد 5 3 10 15 20 سنه، وبالتالي عندنا مراحل لتنفيذ هذه الخطه. طيب انت الانفاق هنا يعني اذا وين توجهاتك الحقيقيه؟
ما اعرف يعني الاستراتيجيه انا اجدها متناقضه مع نفسها. في موضوع اخر من الاستراتيجيه اقرا في بدايه ادبيات استراتيجيه الموازنه يقول هدف استراتيجيه الموازنه هو توجيه الانفاق الى الاستثمارات، وهذا كلام سليم نتفق عليه جميعا. يرجع في نفس الاستراتيجيه بعد بنديا في موضوع توقعات النفط يتحدث يقول يجب على الاستراتيجيه ان تحقق الهدف التالي هو انشاء صندوق للتنميه. نعم بس هذا ما مختلف مع الهدف الاول، ولكن شوف التناقض اجى بعد هذا الكلام. شو يقول؟ صندوق للتنميه، شو يريد من هذا الصندوق؟ لسد العجز في الموازنه وسداد ديون العراق الخارجيه، ومساله ثالثه ثبت عن بالي. طيب اذا هذا صار مو صندوق تنميه، هذا صار صندوق اداره الدين والعجز، يعني ما له علاقه بالتنميه. طيب وين التنميه هذا؟ طيب انت حددت هدف، شلون تيجي تحدد هدف؟ عليكم السلام ورحمه الله. شلون تيجي تحدد هدف ثاني متناقض مع الهدف الاول ومتناقض مع نفسه في حيثياته؟ اذا هناك اشكاليات، يعني نتمنى قبل ما تحقق الموازنه استراتيجيه الموازنه العفو، نتمنى على القائمين على هذه الاستراتيجيه